هاد القضية ديال شحال حطينا ديال les jetons باش نعطيو امي العمره، كان واحد القرار، كان قرار ماشي ساهل. علاش؟ حيت انا وديك الوقيته حطيت les jetons على ود العمرة وعلى ود باش نمشي. علاش؟ حيت قبل ما هضرت مع ماما في واحد l'appel وقالت لي بانني ما بقيت قادرة نخرج. علاش قالت لي بحال هكاك؟ حيت vraiment الناس في الاول كيفاش نقول لك، فهموناش، تاتاكينا بزاف. حنا ما كناش عارفين هادشي، حنا راه كنا في التصوير في دار العرسان، راه ما عارفين. ما كنعرفوش شنو طاري برا. التليفونات راه ما كيعطيوهمش لينا، ما عارفين حتى شي حاجه. يعني غير هاد الكلمة اللي قالت خالتي لي نورا بقى فيها الحال وما فهمتش شنو كنقول دارت. لها علاش؟ كتقول لي تتخرجي وتعرفي. انا راه ما بقيتش كنقدر نخرج من الدار. يعني شنو درنا؟ كنفكروا حنا شنو درنا، شي حاجة خايبة اللي او غدير هاد الجهة هادي، وزعما خالتي ما تقدرش تخرج، يعني كاين مشكل. يعني من بعد عرفنا. صافي، ملي كنا جالسين الوقيته اللي كنا كنكتبوا العمره، كتبت 10 د النقاط وكتبت تحت منها قليله في حقك. كان ياسين كيقول لي ديك الساعه: لا لا، نورا 8، لا نورا 8. وانا نقول له صافي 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 صافي، فهمتي؟ صافي، ديك نتاخذ امي عمره نشوف حنا. راه كنت زعما هاد الحساب كون كان في خبارنا حنا، راه حنا نعطيو غير 6 وغندوزو، يعني نعطيو غير 6 نقاط، حيت ماما انا جابت 5 نقاط، جابت الثانية في المسابقه، ونعطيو حنا 6 11. واخا خالتي فاطمة جابت تبارك الله 4، لا ايمان لا عماد عطاوها 6، غتجيب 10، حنا غنمشيو ب 11 وغنديو العمرة وغنبقاو. ولكن هذا الحساب راه ما كيكونش عندك ديك الوقيته باش تكون عارف. هذا ما كان. ما يمكنش تلعبوا تحسب. en plus انا كانت كتبان لي هذيك احسن خرجه، صافي هكاك باش خرجوا خلاها هذاك بكرامتنا بلا ما الناس شوف تزيدوا حتى كرامة. كازا، قسما بالله، لا امين لا ساره، هذوك الناس من اطيب خلق. تكون مشاو ما غنحسوا بحال تصفينا حنا. راه لاحظتوا، راه واخا راه امين ما فرحوش واخا كاع. واخا فرح، ولكن راه شفتوا ردة الفعل ديالو كي كانت لا هو لا ساره، يعني حتى هما بقى فيهم الحال. يعني هذا ما كانوا يستاهلوا. واي واحد اللي بقاو، لا من الناس ديال كازا، لا الناس ديال الداخله، لا الناس ديال تاونات، لا الناس ديال المانيا، لا ديال طنجه، اي واحد داها الله يسهل عليه، وحنا فرحانين ليه من القلب الخالص. هذا ما كان. OK، كاين شي واحد ما تيعرفش اشهر نكافه هي ماريا. لا، ماشي قلت لك ما كنعرفهاش، زعما في السوشيال ميديا ما كنعرفهاش هكا face. شخصيا. ما عمرني تعاملت معاها، ما عمرني جلست معاها، فهمتي شنو بغيت نقصد؟ هادشي اللي بغيت نقصد. اما تبارك الله ما شاء الله راه كلشي كيعرفها. OK، ندوزو سؤال اخر. ما شاء الله طلعتي فنه في عرسك، شكرا لله يخطيكم، عيوناتكم اللي فنين، شكرا على الميساجات ديالكم فنين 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 بزاف. وتا بالنسبة للناس اللي كيصيفطوا ميساجات ما زوينينش تا هما شكرا ليهم، راه كنجاوب كلشي. هذه واحد القضية نجاوب عليها مورا، على الناس اللي كيديروا les commentaires زعما خايبين ولا يعني بصراحة راه وصلونا شي des messages، راه ماشي غير des commentaires اللي ما فيهم ما يتقرا، ما فيهم ما يتسمع. يعني بالنسبة لي انا ما عرفتش الانسان عنده الوقت ياخذ من وقته واحد دقيقة ولا جوج دقائق ويدخل ويسبك ويعايرك وهو ما عارفكش انت شنو ساوي ولا انت شنو كيف داير. ما فهمتش علاش هاد زعما هاد الحقد كامل. ولكن اللي من بعد ما جيت راجعت الامور كيفاش دايرة. كاين واحد الحاجة سميتها الناس مؤثرين، une fois ناضوا ناس مؤثرين حكموا بواحد الطريقة فالناس كلهم تبعوهم. ولكن واحد الحاجة غمضوا الناس عينيهم على واحد الحقيقة، على واحد الحوايج طراو، على بزاف د الحوايج. donc اي واحد كيصيفط والشيء اللي زوين عندي في ال compte، كتلقى الناس كيسبوا كيعايروا شوية كيصيفط لك تحت منها سمح ليا، du coup راه غير فهم موراها ما فهم جا اعتذر. حيت انا اللي لاحظت، انا زعما الخلاصة ديالي اللي زعما لاحظت هي باللي الناس ما كيتفرجوش في دار العرسان في كاملة. اليوتيوب. يعني الحلقة سير انا بغيتكم تفرجوا من الحلقة 1 حتى الحلقة 20، يعني وفهم، تفرج في ال concept، تفرج في كيفاش شنو كاين، لاعبين، كيفاش لاعبين، les jetons، شنو كيحكم النقاط، عليهم الحكام، شنو بزاف كيقولوا د الحوايج. الحكام، بزاف د الحوايج باش تفهموا. حيت انا الناس اغلبية كيشوفوا les shorts كيشوفوا فيديو في غير انستغرام. اللي في انستغرام وفي تيك توك، وكيجيو كيسبوك وكيتانسبيرا من دوك les commentaires اللي ولا كيشوف كيتقالوا. فيديو ديال influenceur طلع كيهضر بوجهه النظر ولا بالحيازيه ديالو، كيجي كيقول لك زعما فهمتي فلان خايب فلان خايب. هو ما بزاف. كيعرفناش. وليني كنقول شوف، ما غن زعما ما غادي ما نعايرو حتى شي واحد، ما غنسبو حتى شي واحد، حنا ماشي هكاك تربينا. باقي ليام تعرفكم علينا، كما قالت نورا، تعرفونا. باقي ليام انا مسامح لاي واحد قال فيا كلمة خايبة ولا سبنا ولا شي حاجة، انا مسامح ليه. بالعكس نقص علينا الذنوب. وكيقول لك بعض الظن اثم. هنايا فين درتوه على العرس ياك؟ العرس درناه في سلا، درناه في سلا في واحد la salle. رابا بالاس. رابا بالاس. انا خدام فيها، انا gérant ديال رابا بالاس. يعني كما قلت لكم نورا تيسر كلشي الحمد لله. الوالدة كتحماق عليكم من مراكش، حتى حنا كنحماقوا عليها. ان شاء الله نمشيو للعرس الى بقى الوقت، ما كرهتش ان شاء الله. غنحاولوا نديو معنا الوقت، غنشوفوا الناس اللي في مراكش ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. نورا الحسيمه، ما عرفتش نقراها. شنو ديك نورا؟ ما عرفتش نقرا commentaire. زي الحسيمه تمازيغت، هذه بالريفيه نورا. الريفية ما عرفتش نقراها. خمش. المهم عافاك. وقيلا غنجيو الحسين، مرحبا بكم، زعما وقيلا مرحبا بنا في الحسيمه. المهم عافاك، عندك سبب العربية ولا ما عرفتش نقرا، سمحوا لينا. المهم الناس الحسيمه، الناس الريف. سمحوا لينا بزاف. بالنسبة للناس ديال les demandes، سمحوا لينا، ما نقدروش نطلعوا دابا معنا حتى شي واحد حيت غادي يطلع مول الحكام، donc غنديروا نهار وغنعاودوا نطلعوا معنا الناس اللي بغاو يطلعوا معنا انستغرام ان شاء الله. زوينة بزاف مكاتب. مازال بغينا اسئله، بغينا اسئلة والله. بلاتي نهبط لتحت، شحال الاسئلة ما شفناهمش. OK، هي في الاول بنتو خايبين ولكن في الاخر عاد فهمنا باللي راه عندكم الحق في كل شيء. شحال نتوما زوينين، الله يخطيكم. شكرا بزاف. اجيو لطنجه. ان شاء الله، علاش لا. في خبار كنمشيو للشمال بزاف انا وياسين. تم مورا العرس سافرنا طنجه، تطوان. مضيق. واحسن مدينة انا كنحماق عليها، فهمتي؟ انا في الخريطة عندي هي الشاون. الشاون، كيف يقول لي فين نسافروا؟ الشاون. قسما بالله الا مشينا للشاون، مشينا للشاون، مشينا لطنجه، مشينا لمارتيل، مشينا لتطوان، للفنيدق، المضيق. الى الناس من اطيب خلق الناس، دوك الناس الله يعمر لهم الدار، كلمة زوينه، يعني التعامل ديالهم ماشي كنجاملوهم ولا شي حاجه. كيحمقوني لباسهم. هما راه الناس اللي شافونا قبل تلاقاو معانا وتعاملوا معانا في هذه المدن هذو اللي قلنا، راه عارفين شنو كاين، كانوا كيتفرجوا. واش بقى فيكم الحال؟ قالت لك كنبغيك بالريفيه. عطكم تاريخ نقولها لك انا باش حفظها ليا. واش خدامه نور؟ واش خدامه؟ انا كما قلت لهذا الموضر عندي projet صغير ديال الطيافر وكندير l'orga مرة مرة، بالحق باقا في l'orga داكشي صغير، بقى ما كنبغي تنتقل لحاجه. واش نتوما ساكنين في سلا؟ ساكنين في سلا. ساكنين في سلا. ياسين كان ساكن في الرباط، دار والدي في الرباط، انا دار ماما كاينه في سلا، وبحكم ان ياسين كيخدم في سلا donc استقرينا في سلا. وتسولونا موراها علاش لعبنا بتارودات، حيت كتمشي على الاصل ديال الراجل، الاصل ديال الراجل كمل. انا الاصل ديالي من الشوكة يتباه بالضبط، ياك؟ يعني هي محسوبة على اكادير، ولكن ما فين مستقرين الوالدين ديالي بالضبط، فين مستقرين كاينين في هواره، وديك المدينة شحال عزيزه عليا انا بعدا هواره، ولا تيما 44 عندي ثلاثة السميات، شحال عزيزه عليا ديك المدينة ملي كنمشي ليها. راه ما نقولش لكم لا الناس ديالها لا انا زعما تقريبا كل صيف كنت كنمشي للهواره. وهو راه محسوب على تارودانت، هذاك الشيء علاش زعما مثلنا مدينة تارودانت ولينا الشرف نمثلوا مدينة تارودانت، يعني من اقدم المدن في المغرب. واش باقي لاعبين في هذا؟ ما نقدرش نسولك نجاوبك. هذا السؤال هذا، واش باقي لاعبين في العروسة ولا صافي سالات وداها شي واحد؟ يعني واش باقي كيتصور؟ هو باقي التصوير. واش حنا باقي لاعبين في العروسة؟ هادشي غيجاوبك عليه مول الحكام. ما يدخل مول الحكام سولي هذا. خليها تعاود يطلع مول الحكام وعاد كتبها له وانا غادي نجاوبك عليها. ياك دائما كنت كنشجعكم اللي خطيك. شكرا بزاف بزاف بزاف. مرحبا بكم ان شاء الله. علاش ضروري. عرفتي هذيك المدينة كتجيني مدينة ديال ما عرفتش، كنبغي نطفي فيها التليفون ونبقى نطلع مرة مرة للجامع الفوق ونجلس وكنسى وحقلا كنسى الدنيا وما فيها. vraiment فن ديك الدار، ديك زعما ديك المدينة. وعلاش قلت الدار؟ حيت الدار اللي كنا جالسين فيها زوينة. كاين واحد السؤال، واش ايمان دارت لكم مقلب بخصوص ضربها لراجلها ولا هذاك الشيء بصح؟ غنجاوبكم زعما في global ان حتى شي حاجة ما كتكون تما مقلب. اننا باش تعرفوا كيفاش نشرح لكم شوية باش تعرفوا كيفاش كيدوز كيكونوا الاوضاع عندنا. كنفيقوا الصباح، كنغسلوا وجهنا et tout، كنلبسوا حويجاتنا، كنمشيو كنديروا ميك اب، كنركبوا الميكرو، كنعيشوا كنديروا الميك اب غير البنات، كنركبوا les micros، كنبقاو عايشين به نهار كامل حتى كنساليو، كنبغيو نمشيو فحالنا زعما ندخلوا la chambre نعسو، عاد كتحيدوا les micros. Donc واش كاين التصوير ولا ما كاينش التصوير؟ راه كل ما حنايا تما كل ما راه كاينين الكاميرات، كيكونوا معنا جوج الناس اللي عندهم كاميرات موبيل، مرة مرة كيكون عندهم ال pause. Donc حنا راه كنكونوا عارفين بان الكاميرات راه ملي كندخلوا راهم شاعلين، راه حنا في التصوير، الميكرو راكب. شوف فهمتي شنو غيتحط شنو ما غيتحطش، داكشي ما كندخلوش فيه ما كنعرفوش. العسل ما كاينش شي حاجة سميتها مقلب وما كاينش شي حاجة سميتها التمثيل، يعني راه كنعيشوا كما حنا في ديورنا مع الناس، مع يعني شي حاجة ما عجباتكش راه ما عجباتكش. لا انا كنهضر بالنسبة انا ونورا، راه حنا ما كنعرفوش نمثلوا، ما كنعرفوش ننافقوا، بيضة بيضة كحلة كحلة. يعني شي حاجة ما عجباتنيش راه ما عجباتنيش، شي حاجة عجباتني راه عجباتني، يعني عادي هكا حنا دايرين. واخا كاين هنايا سؤال اخر، علاش حاسه براسك؟ كيعجبني نقرا كلشي. واخا كتسال في محل. علاش حاسه براسك؟ شوف ماشي حاسه براسي، انا حقانيه وهكا دايرة. خلا ياسين ديما راه كيقول لي ديما راس قاصح، شي حاجة شفتها وما عجبتنيش ما كنسكتش عليها، يا في دارنا يا في دارهم يا في مع صحابنا، انا هكا دايرة. ولا نبدل البلاصة تما كانوا حاكمين عليا ما نبدلوش ما نخرجوش من تما. ما كاينش حاجة سميتها حاسه براسك بعدا، لا نورا ما كاينش شي حاجة بعدا. حنا في القاموس ديالنا سميتها شي حاجة عجبنا راسنا، كنتعاملوا كما حنا هكا، يعني اللي بغانا مرحبا والف الف مرحبا، حتى اللي ما بغاناش حتى هو مرحبا والف الف مرحبا، ما كاينش المشكل، حيت ما يمكنش ترضي الناس كاملين وما يمكنش يبغيوك الناس كاملين، هذا ما كان. يعني والله ديما خلق. غير واحد الحاجه، انا نبغي ننصح اي واحد يكومونتي.